السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة، بوسكورة. هذه أندلس بريستيج إخواني أخواتي. ها هي جانب من السكة الحديدية، ها هي هذه أندلس بريستيج. هذه القنطرة كيقطعوا باش يمشيو للطوبيس ديال 307. هذاك هو مسجد ديال السعودي. ها هي الاندلس بريستيج اخواني اخواتي، ضربوا فيها جوله. هذه هي القنطرة اللي كيطلعوا منها باش يخرجوا للجهة الاخرى. الا بغى ياخذ طاكسي يمشي سيدي معروف اقرب نقطه، وكذلك الا بغى يمشي في 307 الطوبيس اللي كيدي ليساسفة كيطلع من هذه القنطرة هذه، كيطلعوا هاد الناس من هذه القنطرة. الجدير بالذكر هنا ان هنا فين عطاو لبعض المستفيدين، هنا فين عطاوهم في هاد اندلس بريستيج. غنديروا عليها دوره، هي كبيرة من ناحية كبيرة كبيرة، من ناحية كبيرة كبيرة. تبارك الله بريستيج صراحة كبيرة بزاف. كبيرة متقدرش تحدها. غنمشيو هنا من الوسط عاوتاني. المهم هنا كيبان لي هنا الحوانت قلال وداك الشيء صراحة. الحوانت بالنسبة للعطارة، البقالة، كاش بليس مثلا هنا قلال. علاش ما عرفتش. كاين الكراجات ها هما على كلتا الجهتين، ولكن هذا الشيء قليل، شي بان ليا قليل يعني. ليه نحاولوا ندوروا من هنا. حنا دابا هنا كيما شفتوها راكم شفتوها، سير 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 سير. كاين هاد الحانوت هنا، جا واحد هذا عشوائي، هذا كبيرة تبارك الله هاد البريستيج هذا. نضربوا الدورة منا، وكاين وقيله الاخرى حتى هي محسوبة عليهم ربما، حيت نفس بالي نفس الديكور. هادو كاين هادو هنايا ربما محسوبين عليهم. لا ما نظنش، لا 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 ما نظنش. هادو بريستيج بوحدهم، هادو غادي يكونوا شي حاجة اخرى. هي الوسط ما كاينش حوانت. هنا كاين، ها هي كاينه، كاين هاد العطار، شوية العطار هاد شوية الجزار هنا، شي بحال قليل شوية. كاين واحد الدروكري. جا الفيديو طويل وبقى هادشي ما سالاش. سكول اكاديمي، هادي مدرسه كبيرة هادي. هذا جولة. هادو ما عرفت السمية ديالهم، غنتاكد منهم. هادو غنتاكد من السمية ديالهم. اذا في هذا اقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.